Ça va رمزي لاباس. خروج عدلان ملاح من السجن الان. ربحت غير العيبيه ولد القومي. جيب l'ambulance على خاطر المريض. جيب طفل مريض على خاطر. فرحان بك بزاف كمال. Partagez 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 كمال. Partagez. ربحت اللعيب برك يا ولد القومي. لا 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 لا، الحمد لله الحمد لله يا عمري، c'est bon عمري، الحمد لله ربي ما في غير الخير، الحمد لله ربي ما في غير الخير يا عمري le grand. خويا الله يرضى عليكم، الله يرضى عليكم، الله يرضى عليكم. Voilà. هابط حناشي، الله يرضى عليه، الله يرضى عليه. الضبط الضبط، ابعثنا l'ambulance في المريض. اللي دفعتونا l'ambulance برك. شيخ. ايدي. الشيخ فوضينا. هذا كان يعيطني سقسيني. خرجت blanc. كملنا ومهبلني. هذه قدام. واش راك شايف؟ لاباس، Ça va بخير. صحتك؟ مليح. Ça va خويا. واحد ما نساك كملنا خو. ومهبلني عليك والله غير متوحشك والله. واش درتي معاه ولا غير فرحان؟ خرجت باش يفيدوني قباله يدخلوا. والله غير فرحان. وعلى بالي والله فرحان، والله غير فرحان راكي معايا. والله عجبهم واش درتي انا راكي معايا. Équipe sinon ما تقيسوليش les câbles هذو. احنا الهدف تاعنا لا كان حكاياتهم كاع كانوا فارغين. يا عدلان، يا عدلان، الناس اللي كانت معاك كلهم كلمة. لا لا، الله يكثر خيرهم، الله يعطيهم الصحة. الحمد لله الجزائر فيها ناس رجال، الحمد لله. احنا الهدف نتاعنا الاساسي كي كنا الداخل ولا كي نظلنا من الداخل هو شرف المهنة هذه. المهنة هذه حبوا ولا كرهوا ماهيش مهنة اللي تدي الاحباس، وكي يدوا الاحباس يتعبوا هما ما نتعبوش نحنا. كي يدوا الاحباس اللي تعبوا هما ما نتعبوش نحنا. التشويه وحملة التشويه وكذا، حبيت ولا كرهت مازالهم يتكلوا على أسوأ إنسان باش يسوق لهم. راك معايا؟ ما لي أنا نشكر أي إنسان ضامن، نشكر أي إنسان ضامن. خاوتنا الله يكثر خيرهم، الحمد لله الجزائر فيها نساء. خالتي بوعلام كانت دايرة ال buzz الداخل. تغريدة خالتي بوعلام. الجزائر اللي فيها اشخاص كيما سعيد بودور، كيما فوضيل بوماله، ناس حقوقيين وما شابه. الجزائر ما تخافش عليها. المهنة تاعنا هابط حناشي، محمد يعقوبي، يعني فوضيل، حافظ دراجي، المحاميين بوشاشي، بادي، كلهم بن براهم. 57 محامي، قولوا 57، اكد لي على 57. انه في الجزائر هذه في فخرا خونا ابي كنا نديروا له حمله باش نخرجوه، طحنا هنا مازال ما على باليش درنا ولا ما درناش. الهدف الاساسي كان تضامن، كان تضامن مع خاوتنا الحمد لله مازالوا خاوتنا الداخل، مازال خونا هواري بوخرس. هواري بوخرس انسان ما تقدرش تلقى انسان زوالي عليه، انسان نية عليه، انسان ما كاش مسكين. راك معايا؟ الانسان اللي كان نايل سبحة ربي خايف، هذا هواري بوخرس اللي يبتز كان نايل سبحة ربي البارح في الليل. واش يقول لي؟ يقول لي خايف يطلقوني من الحبس ونروح للدوار وما عنديش باش نقضي. احنا في الدوار يجونا الناس. انسان اللي يخمم على 200,000 باش يروح لدارهم. خافوا ربي يا جماعة، اذا عندك حرب مع اي انسان حاربوا برا. خونا رضا سيتي ساز مازال داخل معايا، خونا رضا سيتي ساز. عييت عيا ماما، الله يرضى عليكم، الله يكثر خيركم، الله فيك، الله يرضى عليكم، يكثر خيركم، يعطيكم الصحة، يكثر خيركم. والتضامن تاع الصحفيين، التضامن تاع الصحفيين هو اللي يرجع كرامة الصحفيين. التضامن تاع الصحفيين الحمد لله جميع الصحفيين تضامنوا مع قضية الصحفيين ما عدا انسان واحد. خلاص. صحتك كيفاه رايك مليح؟ دوكا قالوا لنا حنا دوك الطبيب. Ça va، حكايات. بعد ندير لكم تصريح. انا الحاجة اللي خايفة، الحاجة اللي باش نعلمكم بها والحاجة اللي نحب توصل، انا الحمد لله شغل انا ما شكيت لهمش بالحبس، انا خانتني صحتي وهذه تصرى. الحاجة الثانية الحمد لله كل واش داروا من تعذيب في مقرات الدرك الوطني نتاعهم ما كاش مصدر واحد الدواء، مصدر واحد الدواء. وهذا برافو عليك، برافو عليك. ربحت غير العيب يا ولد القومي. يا النهار تيفي ربحت غير العيب. وخرج خونا، وخرج خونا عدنان ملاح، وخرج خونا عدنان ملاح. خرج خونا ماشي صور، خرج خونا عدلان ملاح وربحتوا غير العيب نتوما اللي ديتوها موراه وجمع واحد. يا خونا الله يستر. شوف لي شوف لي. اروح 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 عدلان اروح. هاي اخوي هاي قاري. اما العزيز. وين لومبيلونس وين هي؟